احمِ عائلتك من أمراض الخريف والشتاء بهاتين الوصفتين السحريتين باستعمال البصل فقط، مضاد حيوي طبيعي، لا علاج سعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، آلام الرأس، وكذلك نافعة لعلاج التهاب الحلق واللوزتين والجيوب الأنفية. وصفتين سحريتين صالحتين للكبار والصغار، تغنيك عن الأدوية وفي نفس الوقت تنظف الحنجرة والرئة والمسالك التنفسية من الميكروبات والفيروسات وتقوي المناعة. هيا بنا نتعرف على هذه الوصفة المعتمدة عندي أنا شخصيا لأطفالي ولعائلتي، والحمد لله لا أعاني أبدا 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 معهم في فصل البرد والشتاء، خاصة بالنسبة لمشكل الكحة، الرشح، وفي نفس الوقت العطس والحساسية والربو. سأحتاج هنا كما تشاهدون معي حبة كبيرة من البصل. البصل الذي ينظف الدورة الدموية وكذلك يقضي على الخلايا الضارة في الجسم، أو كذلك الخلايا السرطانية. نقوم بتنقيته، ولكن في هذه الوصفة لابد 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 من من البصل الأحمر. وهذه الوصفة تعتبر أفضل شراب أو سيرو طبيعي لعلاج كل هذه الأمراض. سأحتاج كذلك فص من الثوم، يكون أحمر من الأفضل. أكيد مع تقلبات الجو لن تجدوا أحسن ولا أفضل من هذه الوصفة أو هذه الوصفات. لتنظيف الحلق من البلغم بالأخص. بعد ذلك سنمر للمرحلة الموالية، والتي سنحتاج فيها تبصيل، حكاكة، نقوم بحك في جهة أو بشر، في الجهة التي تكون غليظة بالنسبة للوصفة الأولى. بعد ذلك سنمر إلى باقي المكونات أو باقي استعمالات الوصفة. سأحتاج إلى كأس يكون من الحجم المتوسط، أضع ملعقتان كبيرتان من الخليط. بعد ذلك سأقوم بإضافة مكون آخر يرطب أو يقوي المناعة بشكل كبير، هو الثوم.
حبة واحدة فقط. بعد ذلك نقوم بصب الماء الغليان جيدا، نضيفه إلى الخليط. وبالنسبة للوصفة الأخرى أو الثانية، سنحتاج فيها إلى بصلة صغيرة هذه المرة، نقوم ببشرها أو برشها، نقوم بتصفيتها. بالنسبة للحكاكة كناخدو الحكاكة اللي كتكون رقيقة، بعد ذلك نقوم بإضافة ملعقة من العسل الحر الذي يكون كبير الحجم، خلط هذا الخليط يصبح عندنا مثل سيرو كما تشاهدون معي. بالنسبة لهذه الوصفة تعطى للأطفال الصغار الذين يعانون من مشكل الكحة والرشح ابتداء من سن 2 سنين. انظروا معي إلى لونها كيف يصبح، وممكن إضافة ملعقة صغيرة من السكر الثقيل في حالة إذ كنتم يعانون من مشكل جفاف الحلق. هذه الوصفة رائعة بالنسبة لتقوية المناعة. نعود للوصفة الأولى، وسأقوم بإضافة القليل من الأعشاب التي سأتقاسمها معكم، ومن بينها عشبة الزعتر البري، ملعقة صغيرة، ثم أضيف كذلك مكون آخر. يقول المثل المغربي: جتر رحبة فليو وبغى يعطس، أو لا قال ضربني البرد. ملعقة صغيرة منه، وأضيف كذلك ملعقة صغيرة من العسل. نقوم بخلط هذه المكونات جيدا، وبعد ذلك نقوم بتصفيتها أكيد بعدما نتركها مدة نصف ساعة حتى تطلق المكونات جيدا. نقوم بتصفيتها، وبعد ذلك نقوم بشربها على المساء أو في المساء. هذه الوصفة صالحة بالنسبة للكبار، وأكيد كما شاهدتم معي مكونات سهلة طبيعية وفي نفس الوقت سحرية، ستعالجكم من الأدوية وتعالجكم أو تغنيكم عن الأدوية، تعالجكم من الأمراض الشتوية والخريفية. صحة والرحمة. تحية قناة عبد المغني.